الفول المقلي، تبع تشوف، هذا وقته غوالي. اليوم فيها فول غوالي عطري باش غالي فول. هذا الكسكاس الماء راه يغلي. ارمى هذه كحله ادمر بكره هيدا ال sachet هنا وغطي عليه باه يفور، وزيد له sachet هنا باه ما يتنفسش كالحزامه. خليه يفور في خاطره، وروح 3 حبات ولا 7 ثوم، حبه بصل في مقتبل العمر، ما تكون كبيرة ما تكون صغيره. شعل النار، حط المقله، دير فيها شوية زيت محركات، ونبدا بالثوم هي الاولى، حطها تقلى، زيد فوقها البصل direct، وخليهم يتقلاو شوية مع بعضهم. زيد لهم شوية طماطيش تاع باطا، زيد لها زطه، وزيد لهم طماطيش تاع الدار، الطماطيش مخدومة في الدار، وخلط وخليه يتقلاو مليح، وما تغفلش عليهم، قابلهم ودير متابعه. لما داير متابعه عري على الفول، نحي الغلا هذاك، زيد نحي ال sachet، تلقى هذاك ال sachet دير البخار الداخل الفول، راهو طاب. اقلبه في المقله هذيك وخلط مليح. تلقى لقيتو ناشف كيما هاك، زيد له شوية تاع زبدة يتقلى فيها، وزيد لها زطه. اللي مش عارف الزطه، الزطه هي واحد القياس، كاين 1 سنتيمتر، كاين واحد زطه، ودير ثاني زطه تاع متابعه، غير زطه معليش. المهم نذوقوا الحبة الاولى، بسم الله. ملح، ما تنساش الملح المقلوع، ملح مو مشان صحتك يا غالي، كثر الملح ادمر. ونروح نديرهم les épices، عندنا الفلفل الحار والكمون. هاو توابل المغنية غاولي، روح التوابل الاساسيه، التوابل الخاصة، التوابل الاضافيه. ايه التوابل ماشي الثوابل، ما كان تجي صحة على بالي. اصبر، لا، هذا هو الكمون، هاتو عندهم كلش يا ودي، les épices كاع كاين، الرام تاع les épices، خير ربي. شوف هذو التوابل المغنية غاولي، ماشي ثوابل مغنيه، توابل مغنيه. شوف يا دينك تحرك، خليني بعد نوريكم غوالي بعد. دير غير شوية بيدك هكا وصاي، ادمر برك، ما شافك حد، déjà انت راح تاكلها، طب راسك ما ديرش الفلفل الحار بيديك برك. هو هذا فلفل حار، ما ريسكيش واحد يولي ينسى ما يغسلش يديه ولا حيه. لا، طاحت، تحوس تتكلمني، عارف انا عارف. جبتها الروح المقلوعه، انا قلت راه طيحي، اللي راه جاي تحل فمها تقول لي طاحت على الفرن موسخ، الفرن مغسول، ذاك ملحة ومدفق عليه برك، بلعي فمك. سنذوق الزوجه، بنين بنين غاولي، شو ناشف شوية برك، زيد له قطرة تاع ماء. روح جيب مغرف اخرى، روح قصي، روح روح جيب مغرف. ابن عمي الطفل هذا راسه شحال يابس، كيشبه تقول الفكس وكل بيضه، كسر زوج بيضات ويبكي يندب ينغرق يقبح. تخلط خلط خلط، طفي طفي، صاي خلينا نذوق، استنى ما تقلقنيش ثاني. بسم الله لهم يحزنون، دمرتها direct. بصح وين ننسى كل مرة نذوق انا، غاضني هذا. بس بس كل دير دير سخونة واش بنينه؟ قول بنينه، قول. بنينة. صحيح. هذا لي انا وقصي وهنايا ليكم. العدالة هذه هي قسمها نيشان غاوري ولا غير جهايل. طيبوا الفول المقلي ردوا لي خبر. عندك يتعلط، عندك شوف حوس ياكلها بفمه ما الطبسي. كول كون دريت ما تاكلش الحار، ماشي كيما هاك نقهمك، ضيعت لي الوقت بزاف. روح نقول لك حاجة، تزيد تقبح حنا بطنك تشد امك منا، ندور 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 ونخبط لك امك على حتى فكسك. سمعتوا؟ ها بدي مليح، ها بدي دفقوا تشوف انا غير نشري لك فيها. هذا ولد اختي طردقوا هذا. روح انا نجيب شوية رومانسية، ها هذه وكلها لي انا ولا نوكلك هذه؟ ها لا ليا، لا لا مش من فمك، لا لا كول هذه، كول كول دي بدل هذه، وكلها لي ولا نوكلها؟ انت وكل لي، وكل لي دي، ديرها لك فمك. تبغيني؟ ها؟ صاي صاي، coupez coupez، انت ماكش تاع رومانسية، coupez.